حبايب قلبي، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. تعالوا يلا نعمل وصفة النهاردة ونعمل الغدا مع بعض. هنعمل النهاردة ايه؟ طاجن رز معمر، وهنعمل طاجن بطاطس بالوراك. بس هنعملها بقى الرز المعمر اول مرة اعمله حادق. تعالوا كده شوفوا معايا الطريقة وشوفوا انا عملته صح كده ولا لا. قولوا لي رأيكم، بتحبوه حادق ولا بتحبوه من المسكر؟ انا دايما باكله من المسكر، وما اول مرة اجربه من الرز المعمر الحادق. ابدأوا معايا كده الفيديو، يلا نبدأ على بركة الله. اول حاجة جبت 3 4 حبات كده من البطاطس، هقشرهم عشان نعمل طاجن البطاطس الاول. بصوا، ده غدا سريع كده وما بياخدش اي وقت. يعني اي حاجة هتعملها في الفرن بتخلصي الثواني في ثانية كده، ما بتاخدش اي وقت وبتدسي كل حاجة في الفرن. وده اسمه الرز برضو المدسوس، اللي هو الرز المعمر. قولوا لي كده، انتوا بتحبوا الرز المعمر ده؟ جربتوا المسكر قبل كده ولا لأ؟ طبعا الرز المعمر المسكر ده انا بحبه جدا جدا. بس معرفش هحب بقى اللي هو الحادق اللي احنا هنعمله ده ولا ايه. يلا كده قولوا لي انتوا بتحبوا تفضلوا ايه كده. يلا نكمل بقى مع بعض الفيديو. هنقشر كمان بصلاية بالشكل ده. هخرط البصلاية كده ترانشات. وهنعمل بقى طاجن بطاطس كده تحفة. زي ما قلت لكم كده، الاكله دي ما بتاخدش اي وقت في الفرن. يعني هي يا دوب انت بتخلصي كل حاجه على السريع وبتحطيها وبتكوني كده جهزتي غدا. ما بياخدش منك وقت، نص ساعه هتلاقي نفسك خلصتي وحطيتي كل حاجه في الفرن وهتستوي براحتها. وكده انت عملتي غدا النهارده وهيكون سهل وسريع. بفكك بقى ترنشات البصل من بعضها. هنخرط البطاطس برضو طرنشات بالسمك اللي انتوا شايفينه ده كده. يعني سمك مثلا سنتي، زي ما انت شايفة كده، يعني ايه شكلها. برضو اكتبولي كده في الكومنتات، انتوا بتعملوا الرز المعمر زي ما انا كده هعمله ولا بتعملوه بطريقة مختلفة؟ برضو اكتبولي في الكومنتات علشان برضو اشوف انا كده عاملاه صح ولا لا. حطيت بقى في الطاجن كده البطاطس. لو عندك بقى طواجن فخار اعملي فيها الرز واعملي فيها ايه البطاطس، برضو هتبقى حكاية. الفخار بيبقى حلو قوي في الطواجن. بس انا ما عنديش بقى طواجن كبيرة، الطواجن اللي عندي صغيرة. فرمت 3 حبات من الطماطم بالشكل ده. ونقدر برضو نعمل الطماطم متخرطة. انا ساعات بعملها كده وساعات بعملها كده. انا عملت فرمت الطماطم. حطيت نص معلقة صغيرة من الكمون. احط معلقة صغيرة، معلقة من الملح. يعني هحدق بقى ايه البطاطس واظبط ملحها وكده. وخلاص انا مش محتاجة حاجة، ضفت لها بس شوية مية. وكده هركن طاجن البطاطس. هجهز بقى ايه الوراك. هقطع قرن فلفل بقى كده، سواء حامي او بارد، كل واحد بقى على حسب ما بيحب. انا حطاه القرن ده بارد. بس هو هيدي بقى منظر للصينية طعم كده، برضو الفلفل حلو. قطعته كده ايه في كل جنب كده حتة من الفلفل. وجيت بقى على البصلاية اللي انا مقطعاها طرنشات، حطيت شوية ملح وفلفل وهدعكهم بالشكل ده. واجيب بقى الوراك، نحشي من الخلطة الجميلة دي كده في الوراك. وندعك الوراك برضو من بره كده، فالبصل ده هيخلي طعمها يبقى حلو قوي ويكرمل جواها، يبقى يعني ايه، هيسكر الوراك معانا. تمام كده. خلصنا الوراك، ناخد بقى البصل اللي باقي ده عشان انا محطتش على البطاطس بصل. هوزعه على الصينية كده. واجيب بقى شوية زيت اضيفهم كده على وش الوراك علشان الوراك بقى تاخد اللون الحلو، عشان انا مش هشغل الشواية
عشان تاخد لون برضو كده معانا، هرش لها شوية زيت. هاخد كمان من الصوص الاحمر ده، وبرضو كمان مع الزيت كده علشان تلون معايا بسرعة لما تبقى في الفرن. ده كله بيساعد في ان الوراك تاخد لون معانا. وطبعا بقى ظابطين ملحها ولا كده يعني وكده طاجن الوراك بالبطاطس يعتبر خلاص انتهى. نجهز بقى الطاجن التاني. تمام كده. هنا انا كنت برش رشة فلفل اسمر على الوش، مع برضو الملح، سنة ملح كده. خلاص هركنه ونيجي بقى للرز. عندي كيلو رز مغسول مش منقوع، مغسول غسلته. كيلو الرز على صينية برضو، وفي الطاجن برضو هيبقى حكاية. لو ما بيكون فيه طاجن الرز المعمر بيبقى شكله حتى حلو فيه كده. حطيت له بقى معلقتين 3 من الزيت او ربع كوباية من الزيت، على شوية ملح، على معلقة يعني الملح بيبقى قليل، بيبقى مثلا ايه على حسب ما انا شفته، لان انا اول مرة اعمله. الملح بيكون قليل، مش زي الملح بتاع الرز العادي، اقل شوية النص. بنحط له كمان معلقة كبيرة من السكر، وبنقلب بقى كده. عاوزين نغلف الرز بالزيت عشان كل حباية فيه تبقى مغلفة بالزيت كده، يطلع مفلفل معانا، لان ده بقى ايه مش رز معمر حلو، ده الرز الحادق. فالرز الحادق عاوزينه برضو يبقى مفلفل زي اللي بنعمله على النار بره. فانا ضفت له، عشان كده ضفت له زيت، وعشان اديله بقى طعم كمان جبت معلقتين كده من السمنه البلدي، وقطعتها حتت صغيره كده، هي جامده. فانا قطعتها زي كده. طبعا بقى لو في قشطه، القشطه كمان بتدي وش للطاجن، فبتخليه احلى واحلى. الرز المعمر بقى الحادق بينضاف له لبن على ميه، يعني النص لبن والنص ميه. ولو هو تلت الطاجن رز، يبقى نكمله لحد التلتين ما يبقى لبن. يعني تلت رز تلت لبن، والتلت بقى اللي هيزيد فيه على ما الرز يعني يستوي ويعلى، طبعا بيزيد وكده. قلبت كل الكلام ده، وهو معلقة السكر، معلقة السمنة البلدي، الزيت، الملح. والملح يبقى قليل مش كتير. هنحط بقى كل الحاجات دي كلها في الفرن. خدت مننا وقت؟ ما خدتش مننا وقت، 5 دقايق و10 دقايق يا ستي، وبتلاقي نص ساعة تلاقي نفسك جهزتي غدا سريع وفي ثانية. بس اللبن مغلي ما خدش وقت. تعالوا بقى بصوا ليه فلفلة الرز عامل ازاي. نجرب بقى بالمعلقة كده، مفلفل خالص. هو كان بس ناقصه قشطة علشان ياخد وش كده من الصينية، وتبقى مرسومة كده واخدة وش. بس مش مشكلة، هو كده كده هيتاكل على حاجة حادقة، فمش هيفرق برضو كتير الوش. وده كان فيديو النهاردة. حطوا لايك، واشوفكم